السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على الفضيحة اللي فجرها السيد حسين جناد، يعني فضيحة مدويه، ثلاث لاعبين وهما يعني معروفين، لاعب بوداوي، ديلور وعطال. ناس كان اللي قال لك ها، قال الناس كان اللي commenté ها ديلور تاعك، ديلور تاعي انا، ديلور حنا قلنا يجي يلعب في l'équipe nationale، ما على بالي لا بديلور لا بغيره. انا ديلور كنت نقول يجي يلعب في l'équipe nationale خاطش محتاجينه، محتاجينه، خاطش اللي كنتو نتوما تصفقوا عليهم عوجين من كرعيهم في رسال، في زوج كرعيهم، في زوج gauche. joueur اللي يجي يضرب بوله تفوت له تحت كراعو، تفوت له فوق كراعو، ماشي joueur. قلنا جيب ديلور، بصح كي نقولوا باللي ديلور فضيحة مع ديلور، يعرف الجزائر؟ ما يعرفش الجزائر، كون مشي وراو له ما يعرف les bars هنا في الجزائر، ما يعرفش les bars. هذه هي وين المدرب هنايا، الشخصية تاع المدرب مش normalement علنيا وعاجل عاجل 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 طرد فلان وفلان وفلان من l'équipe nationale، طرد فلان وفلان وفلان، خاطش هذا تربص، دخلوا في التربص كي جاو للجزائر، دخلوا في التربص. هنا الشخصية تاع المدرب كي دايرة، كان اللي قال لك لا هذوك اللي يقول لها خليها تلبس المزير مازالت صغيرة، قال لك لا الشخصية تاعه معليش، معليش الشخصية تاعه، ما كاش الشخصية تاعو. هنا راه داخل في التربص بالقبله، بالقبله malgré بصح هو غلطه في اليوتيوب، بنا صرات بينه وبين ال joueur طرده. اما لا انت عندك ثلاث لعابه normalement دير تصريح مباشر فلان وفلان وفلان. ايوا الا عندك الشخصية وإلا عندك تتحكم في المجموعة في يدك، تحكم المجموعة في يدك، فلان فلان فلان، ايوا راني طردتهم تيفوتو في ال conseil disciplinaire، ايا تربح. ايا normalement كيما هاك، الا انت مدرب وتقول انا عندي شخصية تاعي وانا مدرب، لعابه دخلوا تربص يروحوا يشربوا الشراب ويسهروا حتى 6 تاع الصباح، هنا نتايا انا نعطي الحق الاكسس باللي هربت لك ميدك، انا قلت لك باللي هربت لك، قعدت انا على ما بغيتكش تقعد مور الكاميرون، بغيتك تروح، قعدت راك تزيد تبهدل في روحك، راك تزيد تكشف في روحك. انا نقول لك راك تزيد تبهدل في روحك. هنا normalement trois joueurs تخرج direct، فلان فلان عاجل، normalement عاجل، فلان فلان فلان، طرد من l'équipe nationale، طرد. بصح ما طيش ديرها نتايا، انت les deux درته trois ما طيش، كوصلت كان خاصك neuf كنت غادي دير عطال neuf، ما عطيكش. وقلنا لكم وقلنا لكم وقلنا لكم، يعني خاطش داس، وهذه مش هذه التالية، هذه التالية يا جماعة، هذه ما كان والو، هذه ما كان والو. كنت تعرفوا واش تصرا نهار اللي ربحنا في الكاميرون، على ما درنا والو، على جواره دخلوا ما كانوش مركزين في المباراة تاع الكاميرون. يعني انتم اش غادي نقول لكم، هدرناها قبل ال partie تاع الكاميرون، قلت لكم يا ودي، قلت لكم ما راش كاين تحضير، راهي كل ليلة حفلة، راهم الناس راهم يسنيو فوق الصدر في سيدي موسى، الناس راهم يدخلوا يسنيو لهم فوق الصدر. انتم راكم مرضى، وكاع لعابه يا ودي، اغلبية تاع اللعابه، اغلبية تاع اللعابه والله لا ولاو يسنيو فوق الصدر، يسكر normal يسني لها فوق صدرها. هذه نعطيها لكم l'officiel. نهار اللي ربحنا الكاميرون يا ودي، نهار اللي ربحنا الكاميرون راكم حاسبين تريناو، راكم حاسبين حضروا وكلش. علاه نتوما نهار اللي ربحنا الكاميرون السبت والحد والاثنين نتوما شفتو داروا حصة هكا يجروا يوروا فيهم يجروا، يا ودي يا ربي ولاو يدخلوا 20 minutes ولا يعاودوا يولوا يجروا les hôtels، خاطش عليهم بعض الغاشي كاع يقاروا سني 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 سني. سني في الزدر ولاو يسنيو باش ندخلكم les تاعكم تاع الشاسرة ولا على ما درنا والو. نهار الكاميرون الناس خوات، الناس ركابيها خواو، ما ولاش فيهم الماء في ركابيهم، الشبكة خاوية ضربها برا، الماء ما كاش فيهم ركابيهم، الناس خوات اودي. حاشا اللي ما يستاهلاش لعبها، ماشي كاع اودي، والله ما كاع اودي، وهذا در الصح ماشي كاع اودي. كي نقولوا كيما هكا ماشي كاع، قلعوا ذاك مبولحي، قلعوا هذاك ماندي، قلعوا ذاك بن ناصر، نهار اخرين. والله لا انا دروك نبقى نقارع لهذا المدرب في تربص، هذه تنحسب لك زيدوها وحده اخرى تنحسب لك انت كمدرب، خاطر نعرف ناس يخرج يقول لك على بيع السهم، لا دخلوا la discipline خويا، la discipline، كو كاينه la discipline صح يخافوا ما يشربوش، يشربوا الشراب والله ما يشرب الشراب، يخاف. تروح دير له تاع هذيك تاع التعيار تاع الاخرى، يا عارفه هي dégage، سمعت عليك تاهي، روح جيبوا لي تو ديك l'appareil، انسف تاك، اي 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 داركم، اي داركم، اي روح زيد كمل الشراب، روح زيد رونجيه، خاطر على كي تبات تشرب الصباح يبقى لك شوية، من يقول لك عليك تزيد تشرب تقول لهم راني رونجي فيه، زيد رونجيه، normalement يطلقكم تروحوا ترونجوه السكرة، يقول لك رونجي السكرة، روح رونجيها، روح. انا نقولها لكم شنو شربتي وماني، ومن بعد يخرجوا الناس يقول لك لا normal، كيما قال لهم انا مانيش باباهم نروح نجيب الجواره نقنعهم. وزروقي على قنعته، زروقي انت ولدك، فيكتور لك حل مروح جبتو على قنعته ولدك، فيكتور لك حل ولدك، زروقي ولدك، مروح قنعته انت ولدك، ها قلنا انت ولدك زروقي، فيكتور لك حل ولدك، كي يجيك هم مالك ماندريا مي جبته ولدك، هذو ولادك هم مالك، هاو عرف روحك شاك تهدر، وكاين الناس اللي ترد عليك، هذو ماهمش ولادك اللي روحت جبتهم نتايا. إذا عندك شخصية قوية، أنا نقول لك كمدرب عندك شخصية قوية، كمدرب عندك ثلاثة تاع جوارة اللي بيجوا هذه الشخصية اللي عندك، هذه الصحافة اللي ردوك قدام الغاشي باللي انت صعيب، الصحافة ردوك انت قدام الغاشي صعيب، ردوك صعيب، ردو باللي نتايا danger على الصحافة، صحافي خرج ردخك دب ردخك. راك تشوف العقلية تاع الصحافة mais ما يكونوش خالصين من عند زاتشي، راك تشوف الصحافة mais ما يكونوش خالصين من عند زاتشي باش تدير لهم، راك تشوف كي داروا لك normal. هادو تما هادوك نتايا اللي كانوا يلعبوها خايفين منك وتذل فيهم، هادوك خالصين، هذا ما كان، هادوك خالصين من عند زاتشي باش تذل لهم. صح شو صحافي خرج لك خرجه صحافي ردك تتقلب كي الحبة تاع السردينه وحدك، كلي شو خرج من الماء. هذه هي salaire كون جيت عارف روحك باللي نتايا راك تتعب على حساب 6 ملايين ما تحشمش به، بصح 6 ملايين ما تبغيش الناس تجبدها لك، خاطرك عارف باللي ماشي حقك وما راكش تتعب قد 6 ملايين. هذه هي. وما الدولة الجزائر complet تقول لك في العام شحال دخلنا فائض، شحال دخلنا، سلفوا الدراهم لتونس قال لك شحال عطينا. بومدين الله يرحمه كان الناس كان على بالهم شحال يخلص. انت تهضر لي انا يا normalement عندك شخصية خويا. هادو 3 لاعبين رسالة نعطيها لك، 3 لاعبين هادو الى تنجم، خاطش على بالنا بلي ما تنجمش. كون طاحت غير في ديلور وحدو بالك، ولا في بوداوي وحدو بالك، طاحت في ال pion، طاحت في سوسن وانت تغني، وانت سينان تغني ديك الاغنية تاع ما احلى ان نعيش في بيت واحد. انا نقول لك هذيك الناس كاين اللي عاير حسين جناد، هذه اختها تاع 2019، شوف تاع 2019 تاع في التربص هنايا تاع المدامه اللي جات هنا وباتت، وتاع الاحتفال تاع سمينا ربحنا 3 ماتش باش نكاليفو deuxième tour. احتفلتوا بعد المباراة تاع تنزانيا من ربحتوا تنزانيا 3-0، احتفلتوا واو لا احتفلتوا. اما لا مور هذيك ال partie في ديك الاحتفال شاسرة، علاه طردتوا. طردتوا staff تاع les طيابات. ما تنساو جماعة، عطونا partage، commentaire، وعطونا j'aime، وربي يحفظكم باش كل يوم يكون معكم جديد ان شاء الله.